ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. شباب قاعدين يلفون كروسان اليوم، ما شاء الله ما شاء الله. اهم شيء اللف حق الكروسان عشان يطلع شكلها مرتب وجميل. ما شاء الله تبارك الله. تو طالعه من الخماره متخمره وجاهزة. شوفوا كيف الكروسان، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. يا سلام على حبة حبة، يا سلام ما شاء الله تبارك الله. شوف كيف متخمرة وجاهزة، شوف اللايرز حقتها بس كيف طالعة، ما شاء الله. خلاص خالص جاهز، شوف كيف طالعة، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. شوف ال layers حقتها بس تكفي، you can take. ما شاء الله تبارك الله، شيء جميل، شيء مرتب صراحة. الله تو طالع هذا fresh، ما شاء الله تبارك الله. سلام.